السلام عليكم، كي راكم غاية؟ لاباس. من اليوم ما غاديش تزيدوا ترموا الخبز. شوفوا الخبز اليابس ولا البايت ولا كيما نقولوا الصابح، اش غادي ديروا به؟ غادي ديروا به طاجين سفيريه. غير الخبز ديروا معاه المرقه بالدجاج وديروا عشاكم ولا فطوركم روعه. شوفوا الخبز شا درت به. اقعدوا معايا نعطيكم المقادير تحت الطاجين وطريقه التحضير. الاولى غادي نبداو بالمرقه، المرقه بالدجاج اللي هو نص صدر تاع دجاج، حبه بصل كبيرة مرابيه، التوابل همالي: فله حمراء مغرف صغيره، نص عود تاع قرفه، نص مغرفه نتاع الحرور، كركم، سكنجبير، شوية نتاع زعفران والملح، وهذاك الحار اختياري اللي بغى يديره، مغرفه صغيرة تاع طماطم مصبره والحمص. غادي نجيب الطاجين ندير فيه شوية تاع الزيت، نجيب الطاجين هو اللي قدامكم، غادي ندير فيه شوية نتاع الزيت، ندير الدجاج هو الاول ونديه نحطه فوق النار خليه يتقلى. كي نشوف الدجاج تقلى شوية نعاد باش نرمي عليه البصله. يلا معايا نديه فوق النار، راني دايرة النار هادية شوية ماشي فور، ونخلي الدجاج تاعي يتقلى شوية. هنايا دروك نجيب البصله تاعي نرميها على الدجاج ونخليها تتقلى شوية. نبقى نقلي في البصله تاعي، نحرك فيها مع الدجاج، قلت لكم على نار هادية. بعد ما قليت البصل كيما راكم تشوفوا ما حمرتهش، قليته شوية، ندير هذيك المغرفه صغيرة نتاع طماطم مصبره، طماطم تاع القوطي، نحركها مع البصل، نحركها مليح ونخليها شوية تتقلى مع البصله. دروك من بعدها نجيب التوابل اللي وريتهم لكم، التوابل راهم باينين: فله حمراء، حرور، سكنجبير، كركم، الملح، قرفه عود، وشوية تاع زعفران، ونزيد معاهم الحمص. من بعدها نخلط شوية، نخلي هذيك التوابل شوية تطلق روحها مع البصله، ونجيب الماء ونبدا نمرق. الماء ما تكتروش بزاف، لازم تعرفوا الميزان تاع الماء حتى يتغطى الدجاج وتحبسوه. غادي نزيد شوية باش نغطي الدجاج تاعي. لازم حتى يتغطى الدجاج باش الدجاج كامل يطيب. نخلط كامل المقادير مع هذاك الماء. نبلع الطاجين تاعي ونخلي المرقه تاعي والدجاج يطيبوا. ودروك نروح للسفيريه كي نوريها لكم كي دايرة. غادي نجيب الخبز الصابح ولا الخبز كما يقولوا البايت ولا القديم. انا الخبز ما نرميهش، نهار اللي نبغي ندير هذا الطاجين تاع السفيريه الخبز نلمه في sachet هكا ونديره في الفريجيدير سيمانه كاملة، وانا نلم بالطرف بالطرف حتى لي نوصل sachet كيما هكا. غادي نجي نحط قدامي باسينه ونبدا نقطع فيه هكا طرف صغار، نقطع كاع كمية تاع الخبز اللي عندي. كما تبغوا ديروا الخبز تاع الدار ولا الخبز تاع برا تاع الشري. انا هاني خلطت لكم باش تعرفوا باللي في زوج يجوا. نديرهم مرصويات صغار كيما هكاك. باش كي تشمخوهم بالخف يتشمخوا لكم ما يغبنوكمش، ما يقعدوش مكلدين كيما نقولوا. هذا الطاجين بنين بالبزاف، غادي كي تجربوه تولوا مدمنين عليه، غادي تولوا ديروه كل سيمانه. غادي يجي بنين وساهل غير باش ما ترموش الخبز. حاجة سهلة زعما ماشي صعيبة. يسلككم نهار تكونوا حاصلين يسلككم. الخبز تاعي قطعته كما راكم تشوفوا، ونجيب الماء، ماشي بالحليب، بالماء. كاين بزاف يديروها بالحليب، انا ما نبغيهاش بالحليب، بالماء تجي بنينه. لازم نتعلموا نسهلوا على رواحنا ماشي نصعبوا. كي ما يكونش الحليب ما لازمش ديروا طاجين سفيريه، لا غير بالماء شمخوها الخبز وديروا له التوابل تاوعه وكل شيء يجي بنين. راكم تشوفوا هكا، حلوة مليح الخبز بين يديكم، ما تكثروش الماء بزاف باش ما تحصلوش فيه من بعد. ها ولا راها تشمخ، انا ما شمختهش بزاف بصح غادي نوري لكم الا شمختوه بزاف ما تخافوش الخبز ما غاديش يخسر لكم. ديروا له كيما هكا، عصروه، الا شمختوه بزاف عصروه وحطوه في الكسكاس. هذا مكان يتعصر normal، زيروا عليه بين يديكم هكا، عصروه مليح، قلعوا له كاع الماء وحطوه في الكسكاس. غادي نكملها كاع كيما راكم تشوفوا، نحطها في الكسكاس. انا ما كثرتش الماء، ما شربليش الماء بزاف، بصح نتوما قلت لكم الا كان كثرتوا الماء هذه هي الطريقة، عصروا مليح وحطوه في الكسكاس. من بعدها نعاود نرجعه غير في نفس الباسينه، ونكمل الخدمة تاع السفيريه. صحيح هنايا ما نحتاجش الماء، الماء كملت معاه الخدمة. غادي تجيبوا شوية قد مغرفه كبيرة نتاع قزبر مقطعه في الرقيق، قطعوه رقيق مليح، وتجيبوا شوية ملح. على بالي بلي غادي تقولوا لي بلي الخبز فيه الملح، بصح لازم تزيدوا غير شوية. وزيدوا دروك الحرور، غادي تستعملوا الملح والحرور والقزبر، هذا مكان. بطبيعة الحال ماشي غير هادو هما المكونات. المكون الاخر السحري اللي هو اللي غادي يدير البنه اكثر هو الفروماج. هذا الفروماج الابيض، هذا غادي ندير طرف تاع فروماج ابيض ولا الفروماج تاع الحبات مثلثات هذوك تاع القابصه، تاني قادرين تخدموا به. انا كي ما يكونش عندي هذا نخدم بالاخر. غادي ندير كيما هكا طرف تاع فروماج. نتوما الا استعملتو تاع الحبة ديروا 8 حبات، 6 حبات. ايا نبدا نخلط كيما هكا. ما غاديش تخلطوا، ما غاديش تحلوا مليح هذاك الفروماج، خلوا شوية هكا طراف صغار مع الخبز كي تبداو تخلطوا فيه، باش كي تحلوا هذيك القريصه من بعدها كي تقلوها وتحلوها تصيبوا فيها طرف تاع الفروماج من الداخل. كيما هكا شفتوني ما عجنتهش بزاف، خليت الطرف تاع الفروماج. دروك غادي ندير المقله تاعي تحمى، ما تكثروش الزيت، ماشي كيما من نقلوا البطاطا، لا غير شوية كيما من نقلوا المعقوده، ما غاديش تكثروا. كيما راكم تشوفوا هاي الباسينه تاعي ما غادي ندير له والو، غادي ندير يديا في نشمخ يديا بالماء وندير قريصات كيما راكم تشوفوا هكاك، ونحط في المقله. ها مالي القرصه الزاوجه ما غادي نزيدو معاها والو، هذا مكان. الخبز مشمخ، الفروماج، شوية ملح، شوية حرور، والقزبر مقطع في الرقيق، هذا مكان. تخلطوهم وديرهم يتقلاو. راكم تشوفوني نحط في الحبات تاعي يتقلاو. راكم تشوفوا حاجة سهلة، ما ترمدوها ما والو، غير هكا حطوا في الزيت وما تلصق لكم في المقله ما والو. شوفوا كي تحركوها normal، ها ما غادي لا تلصق لا والو. خلوها طيب على غرضها وبداو تقلبوا. ها هي اللي طابت على الجهة الزاوجه، نقلبها وبداو تقلبوا كيما هكاك. خلوا الجهة الزاوجه طيب. هذه الحبة الثانية طابت، نقلبها. نبدا نقلب كيما راكم تشوفوا بداو يطيبوا. هاد الحبة غادي نوريها لكم، راكم تشوفوا علاش قلت لكم خلوا الفروماج ما تحلوش كاع، باش يقعد هكا طراف طراف. نقلب الحبات تاوعي كاع، نخليهم يطيبوا على الجهة الزوجة ونقدمهم معاكم. راني كملت كما راكم تشوفوا، طابت المرقه تاعي تاني. شوفوا نحل معاكم حبه، شوفوا كي جات من الداخل، بنينه بالبزاف. انا ولادي يموتوا عليها ما تامنوش. شوفوا الفروماج كي قعد، شوفوا يقعد طرف طرف من الداخل. اللي يكون عندها الفروماج وتبغي تكتر ماذا بيكم باش تجيكم بنينه. الدجاج تاعي كما شفتوه طاب، جبدته من المرقه وقليته شوية في الزيت وحطيته من الفوق، وقليت معاه تاني الجوية حارة كما راكم تشوفوا راني حطيتها من الفوق. نوريكم المرقه، شوفوا كي جات خاطره وشابه وجات بنينه. شوفوا كي جات la couleur تاعها، شوفوا كي جا. راني ندير المرقه تاعي فوق الحبيبات اللي درتهم. الحمص تاني طاب مليح. شهيتكم في الجنة، ما تامنوش كي جات روعه. سيوها وما غاديش تندموا، ومن بعديها قولوا لي في les commentaires، قولوا لي كي جاتكم. هذه تسلككم نهار تكونوا حاصلين، يكون عندكم غير طرف تاع دجاج ولا غير فخد، تسلكوا رواحكم بها. نرش شوية قزبر كما راكم تشوفوا من الفوق. والله غير تجي بنينه هايلة بالبزاف، خير من اللي ترموا الخبز. الخبز علاش ترموه؟ يديروا به طاجين، سلكوا رواحكم به. جات هايلة والله لا روعه. شوفوا داك المنظر شحال شباب، هايل بالبزاف، روعه. ومن داك البنه تاع المرقه هايلة، كي ديروها شوية حارة تجي بنينه هايلة ما تامنوش. جربوها كما قلت لكم وردوا لي الخبر. ان شاء الله تعجبكم، وان شاء الله يعجبكم الفيديو تاعي تاع اليوم. واللي مشي موالف يتبعني يدير abonner ويدير j'aime باش يوصلوه كاع الفيديوهات تاوعي. تبقاو على خير ودمتم في رعاية الله وحفظه، ومع السلامة.